بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي الاهلاويه، بعد اصابه محمد الشناوي والدكاتره طلعت قالت لنا ان محمد الشناوي هيغيب من 4 ل 6 شهور، يعني كده موسم محمد الشناوي مع النادي الاهلي خلص. بعض الاراء طلعوا وقالوا ان احنا عايزين حارس مرمى للنادي الاهلي، حارس مرمى كويس يقف للنادي الاهلي. وانا من رايي انت كده بتعدم الحراس اللي موجوده في النادي الاهلي. يعني لو طلعت رحت تعاقدت مع حارس مرمى تاني زي ابو جبل زي محمد صبحي، دي الاراء اللي طلعت. كده انت بتعدم مصطفى شوبير، بتعدم حمزه علاء. كده انت بتقول للناس ديت مش انتوا اللي تقفوا للنادي الاهلي. امال هم موجودين في النادي الاهلي ليه؟ هو موجود كحارس ثاني للنادي الاهلي ليه؟ وحمزه علاء موجود حارس ثالث للنادي الاهلي ليه؟ حمزه علاء اللي شايل المنتخب الاولمبي، مصطفى شوبير اللي اتألق معاك. انت اديلهم فرصه، ادي الناس دي فرصه، لان انت كده بتعدم اي حد هيطلع حارس مرمى. والله العظيم اي ناشئ هيطلع حارس مرمى هتحط في دماغه ان مش ده اللي هيقف للنادي الاهلي. انت كده موجود صوره ان انت سد خانه فقط لا غير، انما تقف للنادي الاهلي ده مش هيحصل. لا، انتوا كده بتدمروا الحراس اللي عندكم. مصطفى شوبير حارس كويس، ما يقفش ليه للنادي الاهلي، وافضل من محمد صبحي في الوقت الحالي، ولو اديته ماتشات هيبقى افضل من ابو جبل كمان. وعندك نفس النظام حمزه علاء، ما تدمرش الناس الصغيره ديت. ادي الفرصه لمصطفى شوبير او ادي الفرصه لحمزه علاء، واتفرج على الناس دي هتعمل ايه. هتبقى افضل من الحراس اللي هتجيبها من بره وهتتعاقد معاها من بره وتدفع لها فلوس. انت عندك حراس كويسين. يا ريت يا ريت اداره النادي الاهلي ما تتعاقدش مع اي حد دلوقتي وتدي الفرصه للناس دي. هيطلع يقول لي طب ما كده الدوري هيضيع من النادي الاهلي. هو انت موقف هريدي في الجول ولا ايه؟ عندك مصطفى شوبير كويس جدا، عندك حمزه علاء كويس جدا وبيقف للمنتخب الاولمبي. يا ريت نفكر يا جدعان. انت لو مكان الناس ديت مش هتحب حد يطلع يقول لك احنا عايزين نتعاقد مع حد تاني. ويا ريت اداره النادي الاهلي، ده رايي الشخصي وعارف ان في ناس هتطلع تعترض عليه، يا ريت اداره النادي الاهلي ما تتعاقدش مع حارس مرمى دلوقتي، عشان لو اتعاقدت مع حارس مرمى والله لا تدمر العيال دي. بس كده، يلا سلام.